مشتاق. سلام. يلا خلص رواق، لقيته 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 الجهاز. أنا كثير اشتقت لكم، بس أنا كنت مريض برشح. حدا بعه بحربة؟ بهاء حبيبي. أخرس الحب يورني اللي خلاك. يلا هيك إن شاء الله قريبا إن شاء الله يا رب بعم السلام على المنطقة وبتهدى شوي لنعمل اشياء لزوزة وفرايحية للناس. حاسس حالي كتير عقول هيك انه لبس عاقلين وقعدة عاقلين. عم بعدلكن الكاميرا ودوالي صوت وأحوى بيدوالي رد عينا وين اليان خدت دوالي اجت عحيلي الفيو دوالي تلفك العروق ديا لك قربي لاجا لمستك وشفتك دخيل اللي كوى عيونك وشفت دخيل اللي كوان عيونك وشفتك بخلي الوقت حن يا الحبايا. أنا ورد بس ورد نرجس كلي برد بس صعب أرجف شرمية نرد ليه يا لد ما فهمت غريب. طمنوني عنكم، احكولي اخبار. يلا زمان عن اخباركم واشياءكم اللطيفة واللذوذة. انبسطتوا بحفلات اوروبا؟ مبسوطين بكل شي؟ هيك خلص روق مش الحال يعني. بكرة بكون بقطر، بكرة بكون بقطر. هل انت فرحان هالفترة؟ ما اعرف اذا فرحان او لازم اكون فرحان، ولكن عندي رضا. الحمد لله بسري وبالعلن وبكل وقت وبكل زمان وبكل مكان. الحمد لله عايشين بنعم الله وفضله. ايه بس الغدري ده، وانت مالك يا اسطى؟ الشامي امتى الحفلة؟ ما عندي حفلة بقطر، عنا افتتاح مدينة ملاهي، حكون موجود معكم هنيك، هي عم تفتتح. ليش ما ترد؟ يمكن لأنه في 27,000 بني آدم بال live. تحبنا بموت فيكم والله. بعتقد انه قريبا عندي شي بالكويت، بعتقد انه عندي شي قريبا بالكويت. Yes عندي شي قريبا بكل مكان، ما تعطلوا هم. انا وعدتكم شي سنة ونص اني حافتل الكوكب معكم. عبوست جنب قويست ابو جنست الغالي. ابو جنست. يا الله كنت اكل مرضى، كنت اكل مرضى وتفهم. تبع حرارة زليار. كارل بدل ما ياكل همي ويدير باله علي كان عم يقلي بيضة على جبيني. حلوة؟ عيب عليك على فكرة. لا والله ما بيأثر. بيضتين. وانت تجنن. كأنك بردان. والله برد شوي، أنا إنسان بريد عموما. بتضل كل الشتوية ماشي؟ شو اسمها؟ شتوية كنكن كنكن مكركع مكنكن وبلاك بردان. دقنك ليه صايرة لونين؟ لأنه لما بتطول ببين شقارة و ماشي، المكان القصير ببين أسود، المكان الطويل ببين الشقار تبعه. كرمال هيك لغيت الحفلات. شو كرمال لغيت شي؟ عنا كتير شغل هاي السنة بإذن الله، مثل ما وعدناكم كل شغلة عم نعملها عم تحقق النجاح بفضلكم انتو، الحمد لله رب العالمين. حفلات أوروبا يلي حضر واللي ما حضر واللي إله دخل واللي ما له دخل حكى فيها، مثل كل حفلة عم نعملها. سلام، ارحمي أمي، ارحمي أمي من الأصوات. عرفت حسيت بدي عم صير عيط. الدخان يسبب الأمراض ويضر بالصحة، يعني خبرتكم أخليت مسؤوليتي. على أساس رح تترك الدخان وتعلمنا كيف تترك الدخان. ايه لا أقدر أعلمكم، بدي أتعلم. أنا هلا عم أتعلم كيف أترك الدخان. النقاشات بعدها شغالة. إيه الحمد لله، أي شي بنعمله بصير حديث شارع ورأي عام وحديث. بلاقي سياسيين عم يحكوا حفلة الشام. شو خصني أنا؟ أنا ما دخلني، قاعد بالبيت، عملت حفلة ورجعت على البيت. لا عرفت، هاي الكل عم يحكي بحفلتي. شو في كل يوم مليون حفلة بتصير بالدنيا، بس لا حفلة الشام نحكي فيها كلياتنا. يلا الشام عمل شي، تعالوا نحكي. هاي نعمة من الله. تخيلوا ما في حدا بيحكي فينا، تخيلوا ما في حدا بيحكي على جمهورنا كل الوقت، وما حدا بيحكي عنا كل الوقت. هي نعمة من الله. هذا دليل انه احنا عم نصيب، انه احنا عم نعمل شي بهالدنيا مهم، فكل الناس المهمين عم بيحكوا فينا كل الوقت. عملونا كفار لأن حضرنا حفلتك وبس ما كان ماشي. ماشي قررت مرت كنت حاحكي. انسوا الموضوع. حياة حلوة. وحلجني. يا كمية السلام بال live، لابس كنزة صوف عم بشرب كاسة شاي. شغلنا الوفي. عموما محضر لكم كتير اشياء، الشغلات اللي بدها تنزل مستقبلا فيهم تنويع وفيهم اشياء جديدة بإذن الله. طبعا انتو تعودتوا علي انه يا ليل ويا العين، غير صبرا صبرا، غير خدني خدني، غير وين وين، غير دوالي، واللي جاي هلا غير دوالي. دائما بكل عمل بالفيديو كليب في شي جديد، والغنية في شي جديد، لانه نحن هون عنا دائما رسالة نوصلها من ورا الفن تبعنا، وعنا دائما اشياء نحكي عنها وهدف من ورا مكاننا. عمي، تخيل قلبي شو محروق. كيف تسألني شو يعني لساك جوا الروح، حقك اللي بدمي ما في عتب يا روح. تعال السعودية، كتير قريب جاي للمملكة. عنا كتير اشياء حلوة نعملها بالمملكة هاي السنة ان شاء الله. وعد. لبى قلبكم يا أهل السعودية، يوبرني الله اللي خلقكم. رد علي. بدي اسرب لكم شوية اشياء، اشياء صغيرة. رواق. ايه رواق، لا رواق. من يومين ظهرنا بالمجلة الفرنسية العالمية، الحمد لله. وعنا بهالكم يوم ظهور عالمي آخر، بشي أمريكي عالمي معروف للسوس. وعنا بعدها شي عالمي برضه، لمول عالمي، يعني شي مصنف عالميا كتير مهم وكتير كبير. فبإذن الله توجهنا الجديد شرق أوسطي عالمي راح يكون إن شاء الله. ومثل ما حققنا الأهداف اللي كان بدنا إياها كلياتها، بإذن الله حنحقق هاي الأشياء. بما إنه أنتو معي، عندي أقوى جمهور بالقارة والكوكب، الحمادات، يبرني الله اللي خلقكم. فادعولنا وكونوا واثقين إنه الفترة الجاية فترة كتير حلوة وفيني أوصفها بالعالمية إن شاء الله. بعد ما حققنا بيلبورد أرابيا وكتير أخبار حلوين هاي السنة، وحفلات بالوطن العربي كتير حلوين هاي السنة، وانتقلنا لأوروبا، وعنا soon بأمريكا، وعنا بكندا، وعنا بأستراليا، وعنا بونتا كانا، وعنا بكل مكان، عنا بالعراق، عنا بالسعودية، عنا بقطر، عنا بالكويت، كل مكان، حرفيا كل مكان. ننبسط مع بعضينا. صرت عالمي لهلا ما سشورت شعراتك اخوي، هذا السر. انا صرت عالمي ولحد الان حاط كاسة الشاي تبعي بالبيت، كتير chill وكتير رواق الحياة عندي وما اختلف شي. شو سر نكشة شعرك؟ What a question. آه يا الله شو زمان، زمان عنكم، كتير مشتاق لكم. شو الشي بخليك تتغلب على التوتر قبل الحفلة؟ انه طالع اشوف ناس بيحبون، ناس قاطعين مسافات طويلة ومتكلفين وعاملين كل اللي عليهم لحتى يجوا يشوفوني. هذا الشعور بحد ذاته، هاي الفكرة بحد ذاتها بتخليني ما اتوتر. لا بدي اتوتر لما اقابل ناس بتحبني. بتوتر شوي قبل ب10 دقايق انه بدي اقدم لكم عرض بيليق بالجمهور. دائما بخاف من هاي النقطة لانه طبعا كل فنان بينرهب منه، بس بكون ممرن نفسي منيح ومشتغل على صوتي ومشتغل على ال team اللي معي وعامل كل اللي علي. فدام انا عامل كل اللي علي بطمن وبطلع بعمل لكم حفلة حلوة. والحمد لله دائما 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 الآراء بعد الحفلات بتكون مهضومة ولذوذة. زائد انه عنا اعمال مشتركة مع فنانين كمان عالميين من غير جنسيات ليست عربية قريبا، مش كتير قريبا بس انه قريبا. فعنا كتير خطط لنروح لمحل جديد ومحل حلو بعد انتشروا بكل الوطن العربي، كل مكان، الحمد لله رب العالمين. فما تاكلوا هم، دايما عنا خطة، دائما نمتلك خطة للمستقبل. من خالك سهران. وانت لا تسرب، لا تسرب انه عندك عمل مشترك مع فنان تركي. لا لا، مش حقول انه عندي عمل مشترك مع فنان تركي اهم واحد بتركيا، لا لا، مش حقول هيك شيء. بحسك ما حتقول اسمه. لا لا، اكيد لا، اكيد لا، مش حقول هيك شيء. ولا انه نحن عندنا جوائز عالمية بالفترة الجاية، مش حقول هيك شيء. ما مش حخبركم شيء، بس عنا كثير اشياء حلوة جاية بإذن الله. وانتم بتعرفوا انه كل مرة بوعدكم بالفترات اللي حتجي انه حتكون حلوة، وفعلا بنحقق انجازات كثير حلوة وعالية، لانه نمتلك خطة دائما. امتى حتيجي مصر؟ انا حاجي مصر بس تعزموني على فول وطعمية وتخبروا الدحيح ينطرني بالمطار. انا قلت لكم انه بدنا كشري وفول وطعمية، وما حدا حط لي شي ولا حدا عزمني عليهم بتاتا. فانا حجيب الواي وغيب عن الواي باذن الله تعالى. شو سر شطبة حاجبك؟ Good question. Error. وانت بإذن الله قريبا جاي على مصر. شو هاي؟ بإذن الله. ايه كانت معلقة بإذن الله. كمشت حق. يا شو مشتاق لكم، مشتاق نقعد نمزح مع بعض. اصبعك ليش بترفعه لما تشرب الشاي؟ والله يا اخوي انت بتنتبه على اشياء انا ما بنتبه لها. خلص روقي روقي. بحس كثير غريب اذا بكمش كاسة شاي هيك. لا اذا هيك رواق يعني، اذا كمشت كاسة الشاي هيك كثير غريبة يعني. انا بدي اعملها عادي، ما حدا بيعملها. هاي اصبعين. شاهد الشامي من عبدة الشيطان. شاهد الشامي الماسوني يحمل كاسة الشاي بعلامة الشيطان. آه يا رب. راح أجيب بحربة. لا أنا بجيب بحربة، أنت خليك. انتوا بس لو تعرفوا اني انا مثبتكم على كاسة بيبسي. مش دعاية. ليش عابط كاسة الشاي؟ برد اخوي. باعك بحربة، جبت بحربة. ما رح تيجي مصر؟ علي الطلاق بالثلاثة اني جاي مصر. بس نحن اتفقنا، انا بجي بعملكم حفلة تكسر الدنيا وانتو بتجيبوا لي، انا مصر على الفول والطعمية والكشري ماشي. كم كاسة شاي بتشرب بالنهار؟ Good question. احلى جواب بأي سؤال. Good question. وانت؟ علي عبود كتير اخوي. مفرشخ، مفش، عم بحاول الاقي مصطلح انه كبران انفي. فرشخ. فرشخ، فرشخ انفي. وسعان. من كتر مالي برشح، اخ كتير برشح، صار لي 6 ايام. رجعت من السويد المانيا، اول شي كنت مفكر انه ساعة خلص انا ختمت الساعة بالدنيا، طق كف ستوكهولم عالنية. اخوي ما في داعي، ما في داعي تحمل بحربة بستوكهولم لانه بجمد مخك اساسا، ما في شي حينزل من كتر البرد. فرجعت من اوروبا مودع المونديال ومسلم النمر وعطس يرحمكم الله، ولا شي شغال. 6 ايام حرارتي زليار، كانت زليار حرارتي، يعني بردان بس حرارة وشغلات كتير غريبة عم بتصير. مخي عمل screenshot. ايه عم خبركم الجانب الآخر للفن والمسارح والظهور الجميل اللي انتو بتشوفوه هو البرد، وتضيع بين امك وابوك لانك بتصير بتنادي لبابا ماما وتنادي لماما بابا ماشي، ما بتصدقوني. فرجينا ال outfit اخوي، ما في outfit. هذا هدول الثياب اللي البسهم مش حننزل من السيارة، هدول هن نفسهم. عرض ازياء. ما بعرف ليه المروحة لساتها هون. عبود ومطبخ مقلوبة. اخوي طلع من حياتي، ها؟ خلينا نتفق انه طلع من حياتي. ما قدران نلف عروسة زعتر. طقم البنطلون مع المروحة. وليه؟ شو هالنكتة؟ بدنا وقت. قسما بالله اعظم ناس بالعالم اللي بيتابعوني، ما عندهم شي بالحياة غير انه اخي حب وفرح وتعاطف وسعادة وحب وحنان. الشبشب ورجينا اياه. ما لك مصلحة. ما بفضل انا اليوم. ليش عقلان؟ Good question. مين عقلان بالضبط؟ تمام؟ آخر واحد بالحياة ممكن يعقل هو أنا، بس إنه صاير أهدى أروق. نحاول ما نجيب أي عيد، أي عيد مشان ما نطلع تاني يوم خبر عاجل: الشامي قد حضر العيد وأطلقه على ال live المباشر ويحضروه 30,000 بني آدم، وقد قال على ال live المباشر وليه؟ مؤكدة مؤكدة. كله يصير انه هو المخضرم يلي لقط قفشة عليك بال live فهو بده يستغل. انا صرت خاف اطلع live عشان ما تشتغل العباقرة الاعلام وتنزل الاخبار العاجلة علي. اتركوني بحالي مع جمهوري على رواق، نمزح ونضحك ولذاذة، ولابس لهم تياب عقولين هيك تبع ناس ما بيجيبوا العيد. شاهد الشامي يعيش حياة المشاهير. ايه في منزله الفارع، شفتوا هذا الفيديو؟ شاهد منزل الشامي الفارع الذي اشتراه في 7 مليون دولار. 7 مليون. وقد صور فيديو على الانستغرام مباشر وهو في سيارته الفارهة. هي فارغة، تفهمانين؟ مش فارهة والله، فارغة فارغة. شيل فلتر، اي فلتر اخوي؟ مالي حاط فلتر، هيك حاط فلتر، هيك مش فلتر. يلا. تعالوا شوفوا وين مصفصف هداياكم. قداحتي من اسبوع، اعطيتني قداحة من اسبوع اكثر. والله يا اخوي مو اشاعات على حالي، انا بكون قاعد عم بدور على تيك توك، مش عم دور، عم بتسلى على تيك توك، بلاقي سلخونا شاهد 3 دلائل. هدول الفيديوهات اللي بتشوفهم قبل النوم او على يوتيوب مثلا، شاهد 3 دلائل واثبات انه الشامي ماسون. يعني شوفي انت بتكون سالخ متغدي فاصوليا ورز مثلا، ما فيك تكون ماسوني اذا متغدي فاصوليا ورز. تتخيل حدا من الماسونيه بتغدى فاصوليا ورز؟ اكيد هاد مش هدول محتلين العالم، بس عم ياكل لوبيا بزيت مثلا، ما بتزبط. عرفت؟ error. شاهد قبل الحذف. شامي ماسوني كيف بعدين بيحط لك انه قال هون بين عينتينك في علامة مثلث من حواجبك، قال رسموا لك اياها الماسونية كمان تصير ماسوني. عرفت وين اذنك؟ عامل لك سحر. شوفي مالك اخوي. بس انا شخصيا بضحك يعني، بتسلى، بحب يعني بتسلى. بعدين بحياتك شفت حساب واحد ماسوني مثلا عامل vlog صغير لفانزاته انه هو عم يطبخ مقلوبة مش منطقية؟ اكيد في شي غلط بالحياة. وسلام. شاهد 3 دلائل انه شيء ماسوني، لانه كان ابو محمد ابو ماسوني المسوان بيشرب شاي 4 مرات بالنهار، اكيد في رابط بيناتهم. مستحيل كون انا رفيقك اصلا. اصلا هيك خلينا نبدا من هون. شفتك مشتري سيارة ب 3 مليون. الله وكيلكم. اصابعي فلتر، صوم فلتر بس اصابعي. حاستك عم تشتغل فينا. لا والله يعتبروني، والله يا عيوني انا كل حياتي هيك مع الحمادات. اسألوا الحمادات القدماء اذا انا متغير. حمادات انا متغير شي؟ بحياة امكم احكوا الصراحة، مو كل عمري هيك. نزل خبر على الفيسبوك انا كنت عم بقراه، انه على انه انا شاركت، انه ظهرت ب Elle Magazine انه عالمية، وعرفت، وصفحة سورية عم تفتخر فيه وهيك انه شاب سوري يظهر. كان كتير حلو ال post. اول تعليق فتحت انه شوف التعليقات، اول تعليق كان انا كنت شاكك انه ماسوني، هلا تاكدت. ما فهمت خي طلعوا من حياتي خي، ما في شي لاني تعبت، بس مش لاني انا تعبت، لا اكيد ماسون. يا رب البيت. اخواتي الحمد لله رب العالمين على كل شيء، والله الحمد لله على نعمه، على كل شيء، على نعمة الحمادات اللي الله بعت لي اياها، والجمهور الوفي والمحب هاد. الحمد لله على كل شيء. وعليه اكيد. خلاص انت. دايما لازم نتعلم نقول الحمد لله. صوت راح هيك، هذا المطلوب اكيد. حاسس انه صار لي شي كتير زمان ما فتحت معهم live، ومشتاق لهم. تعال برشلونة please. ما فكرنا فيها. إدارة أعمال ياخدونا على برشلونة. okay، بورسعيد. ما تطول سات على برشلونة. حق الله اشتقت لك، وحق الله قد ما نقيتوا علي اليوم، مع اني لساتني تعبان، بس قلت انه خلص انا ما بقى اتحمل، الا لازم افتح live للحمادات، حمادات قلبي. بدكم تسلموا على عنتور؟ عنتور، عنتور. عنتور. ها طلع صوته. هذا الولد كتير غليظ، قالت لنا نعمل له block. Okay. شو عم تعمل؟ هل قل لي من تعاشر أقول لك من أنت. أنا من أعاشر. من أنت؟ بس ولا مالك احكي، بس مو هيك. يلعن بيت المجانين يا زلمة. طيب خلص لا تهي عليه عنتور، بس اذا بتحكي بغير توقيتك عاملك على الملوخية. ها ايه ملوخية، ملوخية على عنتور، منتفك وعاملك على الملوخية اذا بتحكي بغير وقتك. اذا هلا حكيت بسامحك. ايه عنتور؟ عم يحكي للساعة 5 الصبح. تكمش مو شو؟ عبود فرجينا غرفتك. ما عندي غرفة، نوم بالصالون. عم الصمت. ايه انبسطت فيكم، استروا ما شفتوا منا، انا كتير كنت مشتاق لكم. بعتذر على حس الفكاهة العالي، ولكن طبيعتي المطلقة في الماضي والحاضر. أخي سمعني. بحبكم كتير، شكرا انكم هون. بوعدكم اني دائما بضل عم اقدم احسن ما عندي، ونضل حديث العالم دائما. الحمد لله هي نعمة من الله. ونعمل اشياء عالمية بالايام اللي جاية. وانا بحبكم كتير مرة تانية، وممنون لكل شي عم تعملوا لي اياه، والدعم والمحبة والمسافات البعيدة اللي بتقطعوها لتجوا وتحضروا. وتضلكم بخير وحب وحنان الدنيا.